على أن يحفظوا الإيمان على أن يحفظوا الإيمان والعلم ويقبلوا مهما وقال مالك بن الحويرث قال النبي صلى الله عليه وسلم يرجع إلى أهليكم فيعلموهم فعلموهم وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا قُلْنَا قال حدثنا وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر ولا نستطيع وأن ناتي

باب الرحلة في المسألة النازلة به طرح قال حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين قال قال حدثني عبد الله بن ابي مليكة وقبة بن الحارث انه تزوج ابنة لابي إيه لابي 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 إبا, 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 إبا إيه لابي لابي

باب لا يدخل الدجال المدينة وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزبري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن مسعود بن, بن سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما يحدثنا به أنه قال ياتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل ركاب المدينة فينزل بعد الصباح التي تلي المدينة فيخرج إليه يوم الرجل وهو خير قال من خيار الناس فيقول أشهد أن أنك الدجال الذي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه فيقول الدجال أرأيت من قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيقول لا فيقتله ثم يحيي فيقول وطم والله ما كنت فيك أشد بسيرة من اليوم فيريد الدجال أن يقتله فلا يسلط عليه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن نعيم بن عبد الله بن عبد الله المجبن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم على أنقاب المدينة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شربة عن قتادة أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة يأتيها الدجال فيجد الملائكة يحرسونها يحرسونها فلا يقرب الدجال ولا الطاعون إن شاء الله باب ياجوج وماجوج وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال وحدثنا اسماعيل قال حدثنا ابي سليمان محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب بن عبد الله بن الزبير ان زينب بنت ابي سلمة تحدثت عن امى حبيبة بنت ابي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعنكم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوما فسيان يقول لا اله الا الله وان للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم وما جوجا من ردم وما جوجا مثل هذه وحلك باصبعي بها والذي تليها قالت زينب بنت جحش فكل رسول الله فان وفينا وفي نصر قال نعم اذا كثر القبس وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وحي قال حدثنا ابن طاووس عن ابي هريره رضي الله تعالى عنهم عن النبي <نبي> <نبي> صلى الله عليه وسلم قال يفتح الردم يد, <قال> يفتح, الردم يد> <صحيح> <قال> يفتح الردم ردم يا جود وما جود مثل هذه وقد <قضى> وهي 90 <وحيون> <صحيح> <سؤال> <سؤال>